السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير وتكون اموركم باحسن الاحوال. مرحبا بكم كاملين في la chaîne Le Panier de Sima. رجعت اسمي القديم لانه هذه القناة كما قلت لكم حنخليها غير les bons plans والحياة هنا في فرنسا. ان شاء الله يا ربي ربي يقدرنا. المهم اذا كنتوا اول مرة تزوروا القناة نقول لكم abonnez-vous وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كامل الجديد ان شاء الله. المهم la vidéo تاع اليوم ان شاء الله راح نوري لكم واحد الحوايج شريتهم من موقع Vinted. عندي شحال وانا نقول ندير فيديو، حوايج بزاف بزاف يعني شابين، وثاني راح نديهم كهدية لانه قرب l'anniversaire تاع ولاد en fait اخت راجلي، ولادها قرب l'anniversaire تاعهم و voilà. يعني قلت ما قبل ما نمدهم les cadeaux نوريهم لكم. على فكرة انايا la famille تاع راجلي ما عمبالهاش اصلا بليك عندي قناة ولا اهلي، يعني في الجزائر حتى واحد من الاهل تاعي ما عمبالو بليك عندي قناة. وثاني la famille تاع راجلي يعني يهضروا قبايليه ويهضروا français، ما يعرفوش كامل العربية. يعني ما كان حتى مشكل اذا وريت لكم les cadeaux هذوما من قبل، يعني ما راحش يشوفوهم. Voilà، هذا الموقع Vinted كنت déjà هدرت عليه ودرت فيديو. موقع هايل، نتوما اذا حبيتو تبيعوا حوايج تاعكم تقدروا ديروهم في كيما Le Bon Coin، ولكن موقع Vinted امن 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 كما نقولوا 1,000,000,000%، لانه اذا كنتم تشوفوا كاين la publicité تعقب في la télé présenter ثاني هذا l'application. هي application تيليشارجيوها وتشرو منها، يعني كما قلت لكم امن 1,000,000,000%. مثلا نعطيكم مثال، انا شريت un survêtement من ثم، قال la dame اللي كتبت l'annonce قالت c'est un survêtement neuf avec étiquette، jamais utilisé، jamais mis، jamais تا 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 تا. يعني قالت le survêtement هذاك كان neuf، وكي وصلنا للدار، كي شريتو وصلت للدار لقيتو معمر بلي شفتو هذوك les peluches هذوك جايين كامل كيما نقولوا كيما مثلا التريكو تاعك تشوفوا هذوما les peluches هذوما. التريكو تاعي لبستو شحال شحال و لقيتو معمر كيما هكا، وانايا ال survêtement هذاك باش نديه cadeau و يعني حشومه ندي حاجة كيما هذيك، et pourtant la dame مكتوبة فيها neuf. Et ben واش درنا؟ عاودت contactيت، عفوا، bon bref، j'ai contacté هذيك la dame وقلت لها voilà ما عجبنيش le produit لانه فيه هذوما les peluches هذوما وانا راح نديه cadeau et c'est pas présentable وكامل وكامل. قالت لي pas de problème، رجعي لي. نعاود بعثت لها le survêtement وهي عاودت رجعت لي دراهمي. واذا كان ما عجبكمش حاجة يعني عادي تقدروا تريكلاميو les organisateurs هذوك تاع Vinted عادي وهما يحلوا لكم المشكل. Voilà، donc ثاني كاين فيه تقييم، par exemple فيه تقييم تاع النجوم، والناس اذا كنتو زعما نتوما بعتوا حوايجكم وكانوا زعما كيما وصفتوهم كيما كانوا لازم توصفوهم. زعما حبيتو تبيعوا تريكو وفيه مانيش عارفه فيه petit défaut، لازم تكتبوا هذاك ال défaut، والناس راهم يعرفوا بليك كاين هذاك ال défaut، يعني عارفين واذا شراوه، يعني واذا لقاو هذاك ال défaut راح يروحوا لهذيك l'annonce تاعكم ويلقاو بلي كاين défaut. واذا كتبتو نتوما neuf كيما حكيت لكم الحكاية، يعني من حقكم تشتكيو. انا راح نوريكم هذوما اللي شريتهم، قلت لكم les anniversaires. Déjà كنت مديت، ما وريتش، ما درتش فيديو، كنت شريت ومديت anniversaire، يعني حاجة كيما نقولوا. شوفوا البنات، راح نوريكم حاجة classe. كما كتشوفوا un survêtement، نعم هذا ال survêtement Adidas ب l'étiquette تاعو، يعني كما تشوفوا l'étiquette jamais ملبوس jamais. يعني تقدروا في ال Vinted تلقاو حاجة جديدة l'étiquette تاعها، كيما تقدروا تلقاو حاجة قديمة. نتوما لازم تخيروا مليح وتلقاو les bonnes affaires. انا هذوما شريتهم باش ندهم l'anniversaire. راني نعاود ونزيد نعاود. هذا donc هذا هو le haut تاع la survêt، وهذا بك بك بك، وهذا هو le survêtement. ثاني اديداس كما راكم تشوفوا هايل. وكان نلقى franchement لو كان نلقى la taille تاعي انا ثاني نشري، surtout survêtement عجبني بزاف. وهذا البنات شريتو غير ب 15 اورو، شريتو 15 اورو، alors في الحانوت يدير اكثر من 15 اورو و présentable. Déjà قلت لكم كنت شريت ومديت ثاني، شريت وقيلا شريت نايك ومديت الوليد طفلتي. ما نكذبش عليكم فرحوا بهذا le cadeau، يعني خير ما تمدوا دراهم ولا خير ما تشرو حاجة من كارفور يعني ما تكونش مليحه، ما تكونش présentable. Cadeau كيما هذا ما نكذبش عليكم يحمر لكم الوجه، surtout للناس اللي يهبطوا البلاد. يعني هاد l'application تقدر دير لكم des bonnes affaires. وشنو انا مازال مانيش نشري باش نروح للبلاد، لانه راكم عارفين مع الفيروس هذا ما نقدروش نبوجيو كامل. C'est pour ça دوكا يعني راني نشوف بالعقل بالعقل، اذا لقيت حاجة مليحة bien sûr ومع اتيكات انا نشريها ونمدها لهم يعني cadeau، ما عندي حتى مشكله. وال deuxième cadeau، donc هذايا le deuxième cadeau ثاني هو survêtement البنات. شوفوا هذايا نايك. Les jeunes دوكا، les jeunes، les ados تاع دوكا يحبوا بزاف النايك والاديداس و la marque، يفرحوا، ما نكذبش عليكم يفرحوا كي نشرو لهم هاد الحوايج. انا كنت نشري لهم حوايج من ال solde من كارفور كامل، ولكن لقيتهم يعني صراحة شريت لهم واحد زوج مرات شريت لهم، jamais شفتهم لبسوهم، يعني jamais نشوفهم jamais لبسوهم. انا في قلبي نقول بالك هذوك الحوايج ما عجبوهمش، ودراهم راجلي ما يحبش يمد دراهم، يقول لي anniversaire لازم cadeau ماشي دراهم. ومن بعد فكرنا وشفنا هذه l'application فينتد، قلنا ما يسلكها غير الحوايج les produits تاع la marque هما يحبوهم وحنايا يعني يكونوا اقتصاديين. Bien sûr انا ما قلت لهمش على هذه فينتد، هما يعرفوها، ولكن انا ما قلت لهمش شريت لكم من فينتد لانه مانيش عارفه كيفاش تكون la réaction تاعهم. المهم cadeau يكون شباب والحاجة ما تكونش ملبوسه، تكون ب l'étiquette تاعها كيما راكم تشوفوا. هذوما على فكرة هذوما شريتهم يعني من قبل ما يكون كامل الحكاية تاع الفيروس وكامل. نتوما واذا شريتو زعما وكان الفيروس، bien sûr هاد الحوايج ما توشيوهمش، يعني توشيوهم ب un gant تشوفوهم كامل اذا ما كانش فيهم ما فيهمش ال tache وكامل، وتخليهم de côté واحد 3 jours، 4 jours، 5 jours، باش من بعد يعني اذا كنتو تلبسوهم تغسلوهم وتلبسوهم ولا voilà. انا هذوما الحوايج كامل شريتهم يعني ما قبل يعني كنت في l'hôpital، يعني كان راجلي يحوس ويشري فيهم. هذا نايك le sur هذاك le haut، وهذا هو le bas تاعو. حاجة جديدة وحاجه تفرح يا البنات تفرح. Dommage ما وريت لكمش ثاني لانه عقبو زوج les anniversaires ومديت لهم نفس الحوايج ماشي نفس les produits، كيما قلت لكم كاين نايك وكاين اديداس. فرحوا بهم والحمد لله. يعني اخيرا يعني شريت لهم حاجة وشفتهم غدوه من ذاك لبسوهم وكانوا فرحانين والحمد لله. هذه فينتاد، راح نخلي لكم le lien تاعها باش تيليشارجيوها، واذا راكم حابين تشرو منها ديروا منها بزاف بزاف les économies، ما نكذبش عليكم. وراح نخلي لكم le lien تاع ال parrainage تاعي، هكذاك نتوما اذا شريتو ربعة ولا مانيش عارفه ال parrainage خمسة حوايج يكون عندكم حاجة. المهم نخليها لكم ان شاء الله في barre d'infos، وان شاء الله راح ندير لكم les vidéos، surtout la prochaine vidéo راح نوري لكم واحد العفسة شابه شابه هايلة top. بالنسبة les carnets de santé، راكم عارفين les carnets de santé مده الصلاحية تاعهم طول العمر، يعني ال carnet de santé يقعد يتبع في الدراري. خدمت لهم واحد الحفايس، المهم ما نحكي لكمش بزاف، نخلي هاد la partie الفيديو واحد اخر ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. وهذا هو هذا déjà البنات، هادو هما les vêtements. Franchement c'est des bons plans. نسيت ما قلت لكمش الثمن تاعو، هذايا كان 12 اورو، غير 12 اورو، 12 اورو. انت درتي cadeau شباب وفرحتي الاهل تاعك، وانت تكوني انت ثاني نفسيا تكوني فرحانة كي يكون الناس كتدخلي الفرحة على قلوب الناس. انا هذوما كانوا غير هنا يعني مشتريات للناس اللي يسكنوا هنا في فرنسا، وثاني خاوتي باذن الله اللي في الجزائر نشري لهم كامل هاد la marque ونروح كيما نقولوا الجزائر وراسي مرفوع. راكم عارفين هما. في بالهم بلي حنا عايشين في فرنسا ولا باس بينا وكامل وكامل، يعني كي ندير لهم حوايج تاع la marque يقولوا مش عارفه كيفاه يخمموا، وانتم راكم عارفين الحالة اللي رانا عايشين فيها حنا، يعني كل واحد ومصروفه ومقدوره وهذه وهذه وهذه. يعني راني بديت نحط بالي ونشري لهم الحوايج تاع la marque باذن الله. كاش ما نكون نشري تمتم نحط لكم فيديو ونقول لكم voilà. وانتم كي تحوسوا في الموقع فينتد حوسوا d'abord الحوايج neufs مع ايتيكيت، حوسوا هذوما يعني neuf avec étiquette c'est mieux باش تفرحوا اهلكم وتفرحوا نتوما، تفرحوا ثاني نفسيا، يعني تكون عندكم واحد الراحة والسعادة النفسية لما تدخلوا الفرحة والسرور على قلوب الناس. هذه هي la vidéo تاعي تاع اليوم، j'espère la vidéo تاع اليوم عجبتكم، وان شاء الله سيما ان شاء الله سيما راح تعاود تولي معكم في هاد la chaîne وان شاء الله. Voilà تهلاو في روحتكم بزاف بزاف، ونقول لكم à la prochaine vidéo. انا راح نجمع هذوما les cadeaux ومن بعد نغلفهم ونديهم كهدية. تهلاو في روحتكم بزاف البنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.